في حته في ظهرك في منتصف الظهر بالظبط بتحس فيها الم شديد جدا بيوقف لك ظهرك، لا عارف تقف لا عارف تقعد، وجع في كل الاوضاع، مش عارف تبقى مستريح فيه بالظبط. كمان ساعات بتحس ان الالم دوت بيمد لحد كتفك، وساعات بيوصل التنميل لحد ايدك. كمان انت بتحس ساعات ببروده في الطرف العلوي عندك. اللي عندك ده يا صديقي في الغالب بيطلق عليه في المجتمع العربي بتاعنا الم الابهر. خلينا نعرف المشكله دي بتحصل ازاي طبيا وعلميا، وايه دور العلاج الطبيعي معاها ان شاء الله عشان نبدا نحل المشكله دي ونقضي على الالم تماما. يلا بينا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معاكم دكتور حازم طارق، دكتور علاج طبيعي. منطقه الثوراسيك سباين او منطقه الفقرات الصدريه اللي هي موجوده في الحته دي واحده من المناطق اللي بيحصل فيها مشاكل شائعه كتير جدا. للاسف المنطقه دي هي منطقه ثابته نسبيا بين منطقتين متحركتين اللي هي منطقه الرقبه ومنطقه اللامبر سباين او منطقه الظهر من تحت. المشكله اللي بتحصل نتيجه ان المنطقه دي بتبقى ثابته كتير قوي، مش بنعمل فيها تمرينات حركه، وبيحصل التنشنات في العضلات اللي احنا بنبدا نشوفها، وبيحصل لنا الحاله اللي بنسميها النهارده التي 4 سيندروم. تي 4 معناها الفقره الصدريه الرابعه والفقره الظهريه الرابعه. يعني بعد ما نخلص الفقرات السبعه العنقيه بالشكل ده، يلا نعد 4 دي 1 2 3 4. هي دي المنطقه بالظبط اللي بتكون ما بين لوحين الكتف، هي دي منطقه مصدر الالم اللي عندك. تحس في نقطه في ظهرك كده زي ما يكون قسمه ظهرك من النص من الحته دي. عضلاتك طبعا اللي حوالين الظهر بتكون متشنجه جامد جدا، ده غير ان ساعات بتحس ان في نقط مكلكعه هنا اللي بنسميها تريجر بوينتس، وهي دي اللي بتعمل لك الم الابهر اللي انت بتحس بيه. الالم دوت بيكون وصفه ان انت مش عارف تحدد له نقطه، ساعات بيكون في نقطه معينه، ساعات بيتنقل في حته ثانيه، ده غير بقيه الاعراض الكتير قوي اللي احنا بنقولها. طبعا يا جماعه في فرق بين التريجر بوينت لوحدها ونقطه الضغط لوحدها اللي كنا اتفقنا عليها ان دي الابهر، وكنا وضحنا فيديو كامل اتكلمنا عنها فيه. وفي حاله مشابهه جدا ودي اللي بنتكلم عنها في الفيديو اللي بنسميها التي 4 سيندروم. دي متلازمه كده حصلت نتيجه المشكله في الفقره الصدريه او الظهريه الرابعه، وبيحصل فيها كتير قوي من الاعراض اللي قلناها. فلو عندك اثنين او اكتر من الاعراض اللي احنا قلناها ففي الغالب انت عندك المشكله دي. عايز اقول لك كمان ان بعض الحالات الموضوع بيمتد معاها ان هي بتحس ان في ضيق في التنفس، تحس ان في مشاكل في التنفس، وان كانت الرئه عندك سليمه لكن الموضوع ممكن يكون جاي من ظهرك. مين الشخص اللي في الغالب اللي بيصاب بالمشاكل دي؟ بني ادم في الغالب بيقعد كتير قوي، بيوطي كتير قوي لقدام، ظهره بيكون متحمل على لود ثابت مش تقيل لفترات طويله، فبيؤدي للتنشنه في العضلات والفقرات بتبدا تقفش. او حد تاني مجرد اللي بيعمله ان هو قاعد طول اليوم خالص مفكسد نفسه في وضع معين، فالظهر بيبدا يتشنج بالشكل ده. طب ايه اللي بيحصل فعلا على مستوى الفقرات وبيبدا يسبب لنا الالم بالشكل ده؟ الحقيقه بيحصل حاجتين، حاجه على مستوى الفقرات والعضلات نفسها، وحاجه على مستوى الاعصاب. الحاجه اللي على مستوى الفقرات اللي نتيجه ان انت ما بتتحركش لفترات طويله او بتعمل حركه مستمره لفترات طويله وانت مفكسد ظهرك بشكل معين، ده بيعمل مشاكل في المفاصل بتاعه العمود الفقري ويبدا يفكسدها. ده اللي احنا بنحتاج بعد كده حاجه زي المانيبيوليشن او طرقعه الظهر عشان نبدا نفك المفصل ده. وزي ما انتم عارفين وزي ما قلت لكم قبل كده ان طرقعه المفاصل مش لكل الحالات ومش مع كل الناس. ففي الحاله بتاعتنا النهارده دي احد الحاجات اللي تستوجب الطرقعه، لكن الطرقعه بتكون على مستوى تي 4 بس او الفقره الرابعه بس. مشكله ان لو حد طرقع لك ظهرك وهو غير متخصص هيطرقع لك ظهرك كله، يبقى احنا ما عملناش حاجه، بل ممكن نضر كمان. الحاجه الثانيه اللي معانا في المشكله بتاعتنا ان منطقه الفقرات الصدريه بيكون فيها الجانجليونز او التجمعات العصبيه بتاعه الجهاز السمبثاوي. فمع الاوضاع الغلط اللي احنا بنبدا نعملها بيبدا يحصل اريتيشن او بيحصل استفزاز للمناطق بتاعه الجهاز العصبي السمبثاوي، ده اللي بيعمل لنا بقى التسميع في الالم. تحس انه موجود في ظهرك، بيمتد، بينطر في دراعك او في كتفك، ممكن يوصل لحد ايدك كمان. موضوع البروده اللي بتحس بها في ايدك، كل دي اعراض اوتونوميك او عضلات ليها علاقه بالجهاز العصبي اللا ارادي اللي هو السمبثاوي والباراسمبثاوي. وهنا اخص بالذكر طبعا منطقه التي 4 سيجمنت او الحته بتاعه الفقره الظهريه الرابعه هي اللي بتعمل لنا الاعراض دي بالذات. ده بالاضافه طبعا للضعف العام اللي بيكون في عضلات الظهر نتيجه يا انت مهلكها من كتر الشغل لفترات طويله جدا فهي ضعيفه، او ان انت قاعد مأنتخ مش بتستخدمها خالص وبرضه بتكون ضعيفه. طيب عرفنا الاسباب بتاعه المشكله دي كلها وبدانا نلم بيها وبدات تحس ان لا دي فعلا الحاله بتاعتي، نبدا نعمل ايه خطوات علاجيه عشان نبدا ان شاء الله نتخلص من الام المشكله دي تماما. اول حاجه بقولها لكم دايما يا جماعه في كل الفيديوهات بتاعتنا ان البوستشر او وضع الجسم له دور كبير جدا جدا في حياتنا، وتاثيره اعمق من ان احنا حتى نتكلم عنه فيديو. تخيل ان انت لو عملت تمارين الدنيا كلها اللي موجوده عشان تبدا تصلح مشكله معينه وجيت تروح البيت بدات تبقى واقف وماشي بالشكل ده كده، بدات تقعد فترات طويله، بدات تمسك الموبايل في اوضاع غلط. الاوضاع دي انت بتقضي فيها قد ايه؟ دايما انا بقول للعيانين بتوعي كده، احنا التمارين بنعمل فيها وقت قد ايه؟ ساعه يا عم، ساعتين، 5 ساعات في الاسبوع، ده ماكسيمم، ده كده لما انت تكون توب وجامد جدا. لكن انت قاعد بالوضع ده ممكن يكون 5 ساعات في اليووم. فمتخيل احنا عمالين بنمشي في شوط عشان نبدا نحسن بالشكل ده، ونلاقي في مشاكل بتبوظ مننا في حته ثانيه خالص. اول خطوه معانا في العلاج هي تعديل وضع الجسم. يعني كتافي دايما مفروضه بالشكل ده، العمود الفقري بتاعنا الفقرات الظهريه دايما بتتاخد في فليكشن او بتتاخد في تاني بالمنظر ده. انا عايز افردها بالمنظر ده كده، اخد دقني عليا عشان تبقى رقبتي مظبوطه فوق دماغي، كتافي لففها لبره بالشكل ده. ده بشكل مبدئي خالص وانا واقف.
واقف وانا قاعد بحط مخده ورا ظهري عشان دايما داعم ظهري من تحت. لو قدامي شاشه مثلا او حاجه بحاول ارفعها لمستوى رؤيتي بالمنظر ده كده عشان ما اضطرش لا اميل لها جامد ولا ان انا ارفع جامد قوي كده، حاجه على مستوى البصر بتاعي ومستوى الرؤيه. تاني حاجه معانا محتاجين نعدل في الارجونومكس او بيئه عملك نفسها او اللي انت بتقضي فيه وقت طويل جدا، محتاجين نظبطه بالشكل اللي ما يضركش. فاول حاجه قلناها ان احنا نبدا نرفع مستوى الشاشه او مستوى الكتاب او مستوى الحاجه اللي احنا بنبدا نستخدمها لمستوى العين بتاعنا عشان ما نضطرش ان احنا نوطي او نرفع لفوق. تاني حاجه ارتفاع الكرسي نفسه وارتفاع مساند الايد لازم تكون ملائمه ليك. تالت حاجه حاول مكان يكون جيد الاضاءه بحيث ان انت ما تضطرش تقرب جامد جدا من الشاشه او تبعد جامد قوي عشان ده هيؤدي في الاخر لحركات غلط بتبدا تعملها في جسمك. رابع حاجه محتاج ان انت تفصل من شغلك او الحاجه اللي انت بتبدا تعملها حتى لو كنت قاعد في الوضع المظبوط كل نص ساعه ولو بدقيقتين. النقطه اللي بعد كده محتاج تعمل استرتشات كويس جدا لعضلات الظهر عندك وعضلات بتاعه البيكتوريس ميجور او عضلات الصدر من هنا، بالاضافه طبعا لعضلات الرقبه لو انت محتاج، عشان في الغالب الحاجات دي لما بتقفش جامد بتبقى انت متاخد في الوضع الغلط ده، فلما نعمل لها استرتشات او تمرينات اطاله الدنيا بتظبط. ده بالاضافه طبعا ان انت لازم تخضع لبرنامج تقويه عضلات الظهر، برنامج منظم ياخدك من نقطه معينه لنقطه معينه ثانيه عشان يبدا يقوي عضلات ظهرك بالمستوى بتاعك. مش كل الناس بتبدا من نفس الليفل، في ناس بتبدا من مستوى معين نتصاعد معاهم، في ناس مستوى تاني بنبدا نتصاعد معاهم بالشكل ده. وفي حالات كتيره الحقيقه بتحتاج ان انت تروح لدكتور علاج طبيعي عشان يبدا يطرقع لك او يعمل لك المانيبيوليشن للفقره الرابعه اللي قافشه عندك بالمنظر ده كده عشان تبدا تستريح. بس كده ابطال، يا رب تكونوا عرفتوا المشكله اللي عندكم ممكن تكون بتعاني فيها من فترات طويله جدا وتلف على دكاتره. المشكله الموضوع دوت ميس دايجنوزد او مش بيعرفوا يلاقوا له سبب لان هو اعراض كتير قوي مالهاش علاقه ببعض، فمش ناس كتير هتلاقيها كمان بتفهم في الحته دي. فديك انت عرفت الاعراض بتاعتك. يا رب تكون استفدت من الفيديو. لو عجبك ما تنساش اللايك الجميل. كان معاكم دكتور حازم طارق، اشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله ابطال. السلام عليكم.